القيادة لما يغلب بينسى اي شيء، وده ما حالي انا، ده حال معظم السودان معانا اخواننا في المريخ. امس انا بعد انتهى بطوله المريخ امس غشيت في الملاعب وهنيتهم. هنيتهم ليه؟ احنا في الوضع الصعب ده، نحن هسه الان في فريقنا ده في الكرسي حقنا كونغولي، عندنا تونسي، عندنا جميع، عندنا قلنا هدفنا كلنا هدفنا واحد، ندعي للشعب السوداني. في ناس ما بتاكل وما بتشرب، بس هم الهلال. الحمد لله في المريخ خمس كان قدر المسؤولية، ونحن لما نطلع احنا بنحسب بيننا وبينه 90 دقيقة، ده ما عندنا حاجة. تخلف بتاع زمان ده ما عندنا، احنا عندنا معاونة 90 دقيقة، غير كده نحن برا اخوان وحنظل اخوان ان شاء الله. الان انتم مهمتنا، الكورة ما انتهت، الكورة ما انتهت، انتوا الان غلبتوا لكن ما انتهت لسه في شوط ثاني، وان شاء الله احنا السبت الجاي مع المريخ حضور، والاحد الجاي ان شاء الله احنا متاهلين، كلنا فرحانين، كلنا همنا نهدي الشعب السوداني. انا اشكر الجهاز الفني وغزل الكوتش والاخوة المعد الفني والحراس وكل الجميع ال team ديل الصبروا لعب على السيكافا، طلعوا اي زول ماسوره واي لاعب ماسوره، كلهم مواسير، لكن الحمد لله الناس بالصبر وبالتكاتف وبالعزيمه ما في حد بيجيب قدامنا. وانا بصراحة ده ما اللي احنا ماشيين قدام ان شاء الله. ان شاء الله ربنا يوفقنا لقدام ان شاء الله.